Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, l'univers plus de la physique et la chimie et de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui nous avons la page 23 concernant la mesure des volumes d'un solide. Donc déjà je l'ai précédemment, lorsqu'on veut utiliser, on veut mesurer le volume d'un liquide, on utilise l'éprouvé. دونك اليوم غادي نشوفوا كيفاش غادي نقيسوا الحجم نتاع واحد لو سوليد، واحد الجسم صلب، وكيفما كان الشكل نتاعو كيل كو سوا سا فورم. اذا سوليد دو فورم جيومتريك كيلكونك. اذا الا كان عندنا ان سوليد مثلا على شكل كوب، مثلا على شكل مكعب، هنايا الا كانوا عندي الابعاد، دونك عندي الابعاد كيمكن نحسب الفوليوم نتاعها. ولكن الا كان عندي واحد الشكل بحال هكا، دونك ما عنديش الابعاد، حنا ما قريناش اون ماتيماتيك كومون كالكولي لو فوليوم ديال بحال هذا الشكل. دونك شنو الحل ديالنا اليوم؟ هذا هو البروبليم، هذه هي لا كيسيون. كومون peut-on mesurer le volume d'un solide quelconque quel que soit هذا لو فوليوم كيف ما بغى يكون. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد لا سيونس. دونك غادي نبوزيو لا كيسيون، نبوزيو البروبليم اللي غادي نجاوبو عليه في نهاية لا سيونس. دونك كومون peut-on mesurer le volume d'un solide de forme quelconque. de forme quelconque يعني كيما بغات تكون الفورمه نتاعو à l'aide d'une éprouvette graduée. ليبروفيت تعرفنا عليها الحصه اللي فاتت وقلنا بانها هي اللي كتخلينا نحسبوا لي فوليم ديال لي ليكيد. اليوم غادي نشوفوا كيفاش ليبروفيت غادي تساعدنا اننا نحسبوا لو فوليم حتى ديال لو سوليد، ديال الصلب. دونك لا ريبونس اللي غادي نحطو هنا، دونك كيفاش غادي نحسبوا ونقيسوا لو فوليم ديال السوليد. دونك اون بلونج يعني غادي نغطسو واحد داك لو سوليد، اون بلونج لو سوليد dans un liquide. إذن غادي نديرو ليكيد في ليبروفيت، ثم غادي نبلونجيو لو سوليد، غادي يرتفع المستوى نتاع لو ليكيد، وفي النهاية غادي نحسبو لا ديفيرونس en calculant la différence entre le volume initial, le volume 1 et le volume 2. غادي نشوفوا شنو المعنى ديال هاد لو فوليوم 1 et لو فوليوم 2. يعني الحجم الاول قبل ما نلوحو لو سوليد في الليكيد غادي نحسبوا لو فوليوم، ومن بعد غادي نحسبوا لو فوليوم بعد ما يرتفع المستوى لو نيفو ديال لو ليكيد، وغادي نحددوا لا ديفيرونس. اذا داك الصعود نتاع لو ليكيد يكافئ لو فوليوم نتاع السوليد. دونك هادشي اللي غادي نشوفوه في لا رياليزاسيون. دونك هذه سي اون بروبوزيسيون. دونك جو رياليز اون اكسبيريونس. دونك في القسم غادي ديروا هاد الاكسبيريونس، غادي يعطيكم الاستاذ واحد الجسم صلب عنده واحد الفورما ني با جيومتريك، غالبا غادي يكون واحد الفورما كيلكونك، اي vous allez faire هاد l'expérience. Voilà. Donc mettre un liquide dans une éprouvette graduée. اذا شنو خدينا؟ ليبروفيت وعمرناها بواحد لو ليكيد وحددناها في واحد لو فوليم ديستيني محدد ديتيرميني. دونك الفوليم هنا خصو يكون بيان ديتيرميني، ولو سوليد راه على برا. دونك فوالا لو سوليد. اذا شنو غادي نديرو؟ غناخدو دونك لا دوزيام ايطاب بلاصي دوسومون. علاش دوسومون؟ غادي نميلو لي بروفيت وغنلوحو فيه داك لو سوليد دوسومون. الى لحناه بواحد الطريقه عشوائيه غادي الماء غيطير، ولا لو ليكيد اللي عندك هنا غادي يخرج، غادي يطيروا بعض القطرات، وإلا طاروا قطرات ما غاديش نحسبوا لو فوليم دين مانيير اكزاكت. ان هاد لو ليكيد خصو يبقى لو فوليم نتاعو كما هو. ولهذا
on doit placer l'eau solide dans l'éprouvette doucement. بعد ما غادي نديرو واحد لانكلينيزون تاع علاش درنا لها لانكلينيزون ليبروفيت باش داك الجسم غادي يهبط مجليسي غادي يتجليسا وغادي يهبط بهدوء ويدخل وغادي يهبط للقاع. اون فوا غادي نهبطو هاد الاخر شنو غادي يوقع له المستوى نتاع لو ليكيد غادي يطلع. اذا لاحظوا لو ليكيد هنا شحال كان عندنا دونك هنا كانت عندنا 70 مليلتر دونك 70 مليلتر ولكن هنا شفنا بان المستوى طلع. اذا علاش طلع؟ لان مادام حنايا لحنا واحد لو سوليد في لو ليكيد هذا ما غاديش يبقى نيجليجابل خصو يحتل واحد ليسباس. اذا هذاك ليسباس اللي حتلو لو سوليد غادي يتزاد الفوق دونك سي نورمال. اذا هذه هي الطريقه وغادي نحسبوا لو فوليم. هذا لو فوليم انيسيال الفوليم الاول وهذا الفوليم الثاني. وإلا درنا لا ديفيرونس الفرق بين لو فوليم ديال لو دوكيمون سي ديال لي بروفيت مع لو فوليم ديال دوكيمون غنلقاو لا ديفيرونس اللي كتمثل لينا سكون نابيل لو فوليم ديال لو سوليد. دونك هذه هي لا ميثود اكزاكت. دونك جوبسيرف اي جانتربريت. دابا غادي نأولو هذا الشيء ونديرو دي كالكول باش نعرفو هاد لو سوليد هذا اللي بالاصفر شحال لا شحال كي لو فوليم نتاعو. اذا لو فوليم V1 دو ليكيد دون لي بروفيت غراديوي دوكيمون. اذا هنا غادي نحددو لو فوليم. اذا هنا غادي نجي وخصني نحسب التدريجات ونعرف ناخد المستوى نتاع لو ليكيد. اذا قلنا 70 مليلتر دونك V1 est égal 70 مليلتر. منين جبت المليلتر؟ ها هي دونك المليلتر كاينه في لي بروفيت. الحصه يدز تعرفنا منين كنجيبو لينيتي. دونك لينيتي هي هذه. اذا 70 مليلتر هي شنو؟ هي لو فوليوم نتاع لو ليكيد قبل ما نلوحو فيه لو سوليد. غادي نمشيو دابا نحسبو لو فوليوم V2 دو ليكيد اي سوليد دوكيمون سي. اذا غنجيو هنا غنحسبو الفوليوم نتاع لو ليكيد بعد ما صعد كنا لحنا لو سوليد. دونك شحال غادي يساوي لنا؟ دونك تما 80. انا غادي ناخد 80 واخا كتبان 79 ولكن انا نديرو 80 سي ميو حيت كتبان واحد شويه ما وصلش ل 80 ولكن حنا غناخدوها 80 سي با غراف. دونك 80 مليلتر. دابا شحال كيمثل لينا لو فوليوم ديال لو سوليد؟ اذا هو لا ديفيرونس اونتر V2 اي V1. شكون اللي غادي يكون كبير؟ بيان سور V2 هو اللي كبير. علاش؟ لان صعد فيه الفوليوم صعد فيه مستوى. اذا غنديرو V1 موان V2 سيتادير 80 مليلتر موان 70 مليلتر est égal 10 مليلتر. إذن 10 ديال المليلتر. D'abord la question, quelle précaution faut-il prendre lors de la mesure du volume du solide? إذا شنو هما الاحتياطات اللي خصني ندير فاش نكون كنقيس لو فوليوم نتاع واحد لو سوليد؟ إذا الاحتياط راه هضرنا عليه هنايا. On doit placer doucement l'eau solide dans les prouvettes. خصنا لو سوليد نلوحوه في لي بروفيت بهدوء وباش ما ينقصش من الماء او لو ليكيد اللي عندي في لي بروفيت. دونك on doit من بين الاحتياطات on doit placer le solide dans les prouvettes doucement. ومن بين الاحتياطات ايضا اننا نقيسو يعني نحاولوا نستعملوا داكشي اللي شفنا الحصه اللي فاتت في لا ليكتور. خصنا نقراو مزيان لو فوليوم سور لي بروفيت. دونك لا ليكتور خصها تكون مضبوطه كما شفنا لا بريسيدونت سيونس. دونك شفنا كيفاش كنستعملوا يعني العين تكون بمستوى افقي. يعني العين ديالنا خصنا نحطوها هنا ما تجيش هنايا. دونك الا حطينا عيننا هنا غادي نقيسو خطا اولا من التحت. مثلا العين الا حطيناها هنا غادي يكون القياس ديالنا خطا. اذا خصنا العين خصها تكون ديالنا على خصك تهبط عند لي بروفيت وشوف الفوليوم اكزاكت. دونك هذه من بين الاحتياطات بور بيان ميزوري لو فوليوم ديال لو سوليد.
دونك هذا هو الموضوع ديال اليوم. سي تري سامبل ولكن غادي نشوفوا هذا الشيء في لي زيكزارسيس. دونك جو روتيان on mesure le volume d'un solide en plongeant entièrement. شنو هي entièrement؟ كليا. غادي نلوحو السوليد كله، ما نلوحوهش جزئيا، كله غنديروه في الليكيد dans un liquide et en calculant la différence بحساب الفرق بين les volumes V1 et V2 comme nous avons déjà vu dans quelques instants. Donc V1 et V2 étant les volumes avant et après immersion ديال le solide. يعني V1 avant l'immersion و V2 après l'immersion. L'immersion يعني émerger، جاية من émerger يعني قبل ما نلوحو نغطسو داك لو سوليد في السائل قبل وبعد. دونك هذه هي لا ميثود بور كالكولي لو فوليوم دان سوليد كيل كو سوا هاد لو سوليد كيلكونك. واخا يكون حجره، مثلا حجره بغينا نحسبوا ليها لو فوليوم، حنا دو بوين دو في جيومتريك ما نقدروش نحسبوا الفوليوم د حجره، ولكن ها هي اون ميثود اللي بطبيعه الحال لقاوها الناس ديال العلوم الفيزيائيه اللي كتساعدنا على حساب الحجوم كيفما كان نوعها. Voilà, c'est la fin de la séance concernant la mesure des volumes d'un solide.